الفنان يوسف فخر الدين الشقيق الأصغر للفنانة مريم فخر الدين، ولد 1935 بمدينة القاهرة، الأب مصري والأم مجرية، ولم يكمل تعليمه الجامعي واكتفى بمرحلة الثانوية العامة، والتحق بالفن وعمل مجموعة من الأعمال الفنية لكنه لم يحصل على البطولة المطلقة مطلق. وتزوج من الفنانة نادية سيف النصر وقد أحبها كثيرا، إلا أنها لقت ربها إثر حادث أليم في مدينة بيروت 1974، فحزن عليها حزنا شديدا وأصيب بنوبة اكتئاب، وآثر السفر إلى اليونان للعمل هناك، وعمل موظف استقبال لدى فندق، ثم بائع في محل اكسسوار، وتزوج من صاحبة المحل، وتوفى باليونان ودفن هناك عن عمر يناهز 67 عاما رحمة الله.